يا مرحبا، صبحكم الله بالخير. شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله زينين. يوم جديد وطلعة جديدة، وما شاء الله نفس ما جاي تشوفون السمك الناعم. نفس ما علمتكم السمك الناعم يعني شنو؟ يعني اكو سمكة هنا، والحمد لله. هذا المكان اذا تعلفه اي مكان وين ما تروح، اذا تعلف المكان تحصل بيه سمكة وين ما تروح. هذا البحر بحر. هم انا عندي ربع هناك يعلف مكانه، ورا ساعتين ساعة يروح له يلقى خير وبركة بيه. بس شنو؟ احنا لين الماي مالنا مالح صار، قامت تاكل بس البلطية. بس اكو عالم حتى البلطية ما جاتها تطق عندهم. من هذا المكان شوية الحمد لله تعبت عليه، جاي ألفه وجاي تلتم السمكة هنا بعدها. هسه هاي إذا تلاحظون يم القبق السمك مبين عندكم لا ما أدري. هاي يعني شنو الدلالة؟ بأن أكو سمكة هنا خشنة. يا الله يا الله، يعني حتى هنا اكو فوق الأصبع، فوق الأصبع هيك هالطولها هيك جاي تطلع فوق على السطح. يعني استوني ذبيت علفة، لفت المكان استوني، فجاي يطلعن جاي ياكلن. يلا بقوا ويانا. ما شاء الله حلوة. شباب شوفوا الرقة هاي. ما شاء الله. راحت. يلا حلوة. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. شباب يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. شباب كلش خشنة هاي. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. ما شاء الله حلوة هاي شباب. حلوة هاي. شو اسمه هذا الدجاج ماي لو شو اسمه؟ بين عندكم لا؟ ما شاء الله. صل على محمد وآل محمد. نعم شباب. اللي هنا وصلنا لنهاية الفيديو. خير وبركة نعمة. خير وبركة. الكت اقدر اطلع كم وحدة على ما شاء الله. هاي القصة وكله بعده عدل. هاي القصة حلوة ما شاء الله، كلها خشن. هاي ناعمة ترجع، هاي ناعمة ترجع، هاي ناعمة ترجع ترجع. هاي ترجع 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 ترجع، هاي ترجع هم. ما شاء الله، شوف هاي القصة ما شاء الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. لا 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 تشردين. هاي ترجع. لو فورش ما عورتيني. هاي ترجع. عورتني. هاي ترجع. هاي هم ترجع. بعد هاي ترجع. واو. هاي ترجع. راحت رجعت. صفت كم وحدة. هاي تبقى. okay لا ترحين. هاي ترجع. هاي دايخة بعدها. بعد بالكم ميتة. فوق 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 فوق. ما شاء الله تبارك الرحمن. شباب يطفان بس ذني الثلاثة. نشوفكم بخير ونرجع لكم بفيديو ثاني، ولا تنسونا بال like والاشتراك وتفعيل زر الجرس. bye.